السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نصحح l'exercice 5 من درس continuité d'une fonction numérique. Résoudre dans R les équations suivantes. نبداو بالإيكواسيون الأولى. أول حاجة نديروها في la résolution d'une équation هي نحددو l'ensemble de définition ديال هاد l'équation. l'équation اللي عندنا هي x à la puissance 4 moins 5x carré moins 24 égale 0. هنا ما كاين حتى شي كونديسيون على x، ما كاين لا جذر لا مقام لا والو، اذا لونسومبل دو ديفينيسيون هي r. فهاد ليكواسيون كما تلاحظوا عندنا هنا 4 وهنا 2. x à la puissance 4 هي x à la puissance 2 le tout à la puissance 2 moins 5x carré moins 24 égale 0. اذا الا حطيت t هو x carré, alors l'équation devient t au carré, x carré est t au carré, moins 5t, moins 24 égale 0. وهذه bien sûr تنعرفو نحلوها، c'est une équation de deuxième degré، نستعملو دلتا ونلقاو لي solutions ديال هاد l'équation. إذا في la rédaction غادي نكتبو soit x appartient l'ensemble de définition، هنا هي r، on a x à la puissance 4 moins 5x carré moins 24 égale 0 équivaut à x carré le tout à la puissance 2 moins 5x carré moins 24 égale 0. إذا قلنا غادي نديرو un changement de variable، on pose نكتب هنا on pose t égale x carré. إذا هذه تتكافئ أن t au carré moins 5t moins 24 égale 0 équivaut. نحسبو دابا دلتا إيغال دلتا تنعرفو أنها إيغال b carré moins 4 ac. b هنا هو moins 5، a هو 1 لحدا t carré و c هو ناقص 24. إذا دلتا إيغال moins 5 au carré ناقص 4 في 1 هي 1 فوا c هي ناقص 24. إلا حسبنا هادشي غنلقاو تيساوي 121. إذا غاسين ديال دلتا إيغال 11. إذا لي دو سوليسيون t إيغال موان b هي ناقص 5 موان b هي 5 ناقص غاسين ديال دلتا ناقص 11 على جوج فوا a هنا هو 1، إذا جوج على جوج، و لوطخ سوليسيون هو 5 زائد 11 على جوج إيكيفو أن t إيغال 5 ناقص 11 هي ناقص 6، ناقص 6 على جوج هي ناقص 3، و t إيغال 5 زائد 11 هي 16، 16 على جوج هي 8 إيكيفو. دابا غنرجعو لإكس حيت حنا تنقلبو على إكس. إكس أو كاري إيغال تي، إذا تي غنعوضوها بإكس كاري إيغال موان 3 و إكس كاري إيغال 8 إيكيفو. بيان سور لو كاري دان نومبر ريال ميمكنش يساوي موان 3، لو كاري دان نومبر ريال توجور بوزيتيف. إذا إيكيفو أن إكس كاري إيغال 8، يعني أن إكس إيغال غاسين ديال 8 و إكس إيغال موان غاسين ديال 8. غاسين ديال 8 إلا بغينا نبسطوه هو غاسين ديال جوج فوا 4، غاسين ديال جوج فوا غاسين ديال 4 هي غاسين ديال 4 هو جوج، دونك جوج فوا غاسين دو 2. إذا إكس إيغال غاسين جوج غاسين ديال جوج ولا ناقص جوج غاسين ديال جوج، جوج غاسين ديال جوج و موان 2 غاسين دو 2. Conclusion, d'où l'ensemble des solutions, il y a de l'ensemble
فيها دو سوليسيون ناقص جوج غاستين دو دو و جوج غاستين دو دو. ننتقلو دابا لا دوزيام إيكواسيون. حتى هنا لونسومبل دو ديفينيسيون هي ار دي ديال او دو إيكال ار. غادي نفيكسيو إكس في لونسومبل دو ديفينيسيون سوا إكس أبارتيان لار. هنا l'équation ديالنا هي x à la puissance 6 plus 3x à la puissance 3 moins 4 égale 0. هنا تلاحظوا أن 3 و 6 و 6 هي 3 fois 2. إذن 6 إلا درت هنا 3 fois 2 دونك هاد l'équation تتكافئ هاد l'équation x à la puissance 3 le tout à la puissance 2 هي x à la puissance 3 fois 2 هي x à la puissance 6 plus 3 x à la puissance 3 moins 4 égale 0. Et là, t هو x à la puissance 3. L'équation devient t carré plus 3t moins 4 égale 0. وهاد l'équation bien sûr راه تنعرفو نحلوها غنستعملو دلتا. إذا غادي نديرو on pose t égale x à la puissance 3. ونبداو la résolution bien sûr les équivalences. X à la puissance 6 plus 3x à la puissance 3 moins 4 égale 0 équivaut x à la puissance 6 et x à la puissance 3 le tout à la puissance 2 plus 3x à la puissance 3 moins 4 égale 0 équivaut x à la puissance 3 est t au carré plus 3t moins 4 égale 0 équivaut. هنا بكل سهولة يمكن لينا نلاحظو أن واحد راه سوليسيون ديال هاد ليكواسيون، حيت إلا عوضنا بواحد، واحد أو كاغي زائد 3 في واحد هي 4، 4 ناقص 4 هي 0. إذا هادشي إيكيفو تي إيكال 1 و تي إيكال. باش نجبدو لوطخ سوليسيون تنعرفو أن لي برودوي ديال لي سوليسيون تيساوي سي على أ. إلا عندك اون إيكواسيون أ إكس كاري زائد بي إكس زائد c égale 0 et la factorisétive a x carré plus b sur a x plus c sur a égale 0 اختزل ب a x carré زائد b sur a x plus c sur a égale 0. يعني هنا مخصش يبقى a بقى واحد. alors la somme ديال لي solutions تساوي moins b على a و لو برودوي تساوي c على a. هنا غنستعمل برودوي باش نجبد لوطخ سوليسيون. الا سميت هذا هو y باغ اكزومبل، واحد فوا y ايكال هاد لو نومبر اللي هنا هو موان 4. ولكن اتونسيون راه هنا خصو يكون واحد. الا ما كانش واحد خصك تقسم على لو نومبر اللي كاين هنا. مثلا الا كان هنا 2 لو برودوي ما غيساويش موان 4، لو برودوي غيساوي موان 4 على 2. إذا نقدروا نجبدو بكل سهولة y، واحد في y هي y، إذا y إيكال موان 4. إذا هنا équivaut t égale 1 و t égale moins 4. Les deux solutions ديال هاد l'équation هما واحد و moins 4. équivaut دابا نعوضو t en fonction de x. t هي x à la puissance 3 égale 1 ou x à la puissance 3 égale moins 4. équivaut. Alors on a attention de la racine cubique. De la racine cubique في les deux côtés. حيت x راه كاين في r. x à la puissance 3 يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. إلا درتي راسين كوبيك غتولي عندك راسين كوبيك ديال x à la puissance 3 إيكال راسين كوبيك ديال 1. ولكن x راه يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. x راه في r. إلا كان ستريكتومون نيجاتيف غيكون مشكل هنا، لأن لا راسين كوبيك ني با ديفيني في r موان إيطوال. مخصكش تحط شي حاجة كي ستريكتومون نيجاتيف لا راسين كوبيك. الوغ هنا شنو غنديرو؟ هاد لو كوتي لوطخ كوتي غنحاول نردوه على شكل شي حاجة على بويسونس 3. إيكيفو إكس على بويسونس 3 تنعرفو أن واحد هو واحد على بويسونس 3 و إكس على بويسونس 3 هنا لا ميم شوز موان 4 غادي نحاولو نردوها هي شي حاجة على بويسونس 3.
Regardez bien. 4 هي racine cubique ديال 4 à la puissance 3. إذا ضربنا في le moins غادي يدخل bien sûr حيث la puissance est impaire. إذا moins 4 هي moins racine cubique ديال 4 à la puissance 3. Équivaut, ودابا غادي نستعملو هاد l'équivalence à la puissance 3 تساوي b à la puissance 3 تيكافئ أن a égale b. لأن هنا عندنا x à la puissance 3 égale 1 à la puissance 3 تتكافئ أن x égale 1 ou هنا x à la puissance 3 égale هاد le nombre à la puissance 3 تيكافئ أن x égale moins racine cubique ديال 4. إذا les solutions غادي نكتبو d'où l'ensemble des solutions هي moins racine cubique ديال 4 و 1. ننتقلو دابا لا troisième équation. هنا كان واحد l'erreur، هنا ماشي 2 racine cubique ديال 2. نبداو بلونسومبل دو ديفينيسيون. On a x appartient d de e, e3 équivaut. هنا تلاحظوا أن واحد زائد x تحت لا racine cubique وحتى واحد ناقص x تحت لا racine cubique. إذا هادشي تيكافئ أن واحد زائد x est positif et واحد ناقص x est positif. équivaut أن إلا جبنا واحد لهنايا غتولي عندنا x كبر من ناقص واحد اي وهاد ناقص x إلا جبناها لوطخ كوتي هادشي تيكافئ أن واحد كبر من x. équivaut donc regardez bien واحد كبر من x و x كبر من ناقص واحد. إذا x محصور بين واحد وناقص واحد. واحد كبر من x كبر من ناقص واحد. إذا l'ensemble de définition هي l'ensemble des nombres réels اللي محصورين بين واحد وناقص واحد. d'où DE3 هي l'intervalle fermé moins 1. ننتقلو دابا للمرحلة ديال la résolution. غنفيكسيو x في l'ensemble de définition soit x appartient l'ensemble de définition هي l'intervalle moins 1. On a racine cubique ديال 1 plus x plus racine cubique ديال 1 moins x égale racine cubique ديال 2 équivaut. هنا طبعا غادي نفكرو نرفعو هادشي على puissance 3 les deux côtés à la puissance 3. إذن équivaut عندنا هنا la racine cubique. racine cubique ديال 1 plus x plus racine cubique ديال 1 moins x à la puissance 3 égale racine cubique ديال 2 à la puissance 3 équivaut. وهنا خصنا نكونو عارفين هاد المتطابقة الهامة a plus b à la puissance 3 هي a à la puissance 3 plus 3 a carré b plus 3 ab carré plus b à la puissance 3. إذن équivaut إلا سمينا هذا a وهذا b a à la puissance 3 هي racine cubique ديال 1 plus x à la puissance 3 plus 3 a carré b 3 racine cubique ديال 1 plus x au carré fois racine cubique ديال 1 moins x plus 3ab carré 3 racine cubique ديال 1 plus x fois racine cubique ديال 1 moins x au carré plus racine cubique ديال 1 moins x à la puissance 3 égale racine cubique ديال 2 à la puissance 3 هي 2 équivaut racine cubique ديال 1 plus x à la puissance 3 racine cubique غنمشي مع la puissance 3 تبقى لينا 1 plus x plus 3 racine cubique ديال 1 plus x au carré fois racine cubique ديال 1 moins x plus 3 racine cubique
ديال 1 بلس إكس فوا راسين كوبيك ديال 1 موان إكس أو كاري بلوس هنا كذلك لا راسين كوبيك غيمشي مع لا بويسونس 3 غتبقى لينا غير واحد ناقص إكس إيكال 2 إيكيفو هنا كما تلاحظوا إكس مع ناقص إكس مشاو، واحد زائد واحد هي جوج، وعندنا جوج في الطرف الآخر، إذا حتى جوج غادي تمشي، غيبقى لينا هنا غير 3 راسين كوبيك ديال واحد زائد إكس أو كاري هي راسين كوبيك ديال واحد زائد إكس فوا راسين كوبيك ديال واحد زائد إكس فوا راسين كوبيك ديال واحد ناقص إكس. هانتوما غتشوفو علاش بلوس 3 راسين كوبيك ديال واحد زائد إكس فوا راسين كوبيك ديال واحد ناقص إكس فوا راسين كوبيك ديال واحد ناقص إكس إيكال زيرو. درت هكدا باش نقدر نعمل براسين كوبيك ديال واحد زائد إكس فوا راسين كوبيك ديال واحد ناقص إكس، هي كاينة هنا وكاينة هنا حتى 3 بيان سور. غادي نعمل ب 3 فوا راسين كوبيك ديال واحد زائد إكس فوا راسين كوبيك ديال واحد ناقص إكس، وهنا كذلك عاوتاني 3 فوا راسين كوبيك ديال واحد زائد إكس فوا راسين كوبيك ديال واحد ناقص إكس إيكيفو 3 راسين كوبيك ديال واحد زائد إكس فوا راسين كوبيك ديال واحد ناقص إكس فوا هنا غيبقى ليا راسين كوبيك ديال واحد زائد إكس زائد، وهنا غادي يبقى ليا راسين كوبيك ديال واحد ناقص إكس إيكال زيرو. غادي نكمل هنا إيكيفو هاد 3 نقدرو نختزلوها حيت زيرو هو زيرو فوا 3 نختزلو 3 وهاد راسين كوبيك ديال واحد زائد إكس فوا راسين كوبيك ديال واحد ناقص إكس هي راسين كوبيك، ندخلو كلشي تحت لا راسين كوبيك واحد زائد إكس فوا واحد ناقص إكس. هنا عندنا البرودوي هادي في هادي تتساوي زيرو، إذا هادشي تيكافئ أن هادي تتساوي زيرو أو هادي تتساوي زيرو. راسين كوبيك ديال واحد زائد إكس زائد راسين كوبيك ديال واحد ناقص إكس إيكال زيرو إيكيفو هنا غادي نرفع على بويسونس 3 باش نحيد هاد لا راسين كوبيك، لأن يبقى لي هنا واحد زائد إكس في واحد ناقص إكس متطابقة عامة، ولا نخليها كومسا واحد زائد إكس في واحد ناقص إكس إيكال زيرو على بويسونس 3 هي زيرو، و هاد لا راسين كوبيك غنجيبو لوطخ كوتي ونرفع على بويسونس 3 راسين كوبيك ديال واحد زائد إكس إيكال موان راسين كوبيك ديال واحد ناقص إكس إيكيفو هنا عاوتاني عندنا برودوي هذا تساوي زيرو أو هذا تساوي زيرو، واحد زائد إكس تساوي زيرو تتعني أن إكس تساوي ناقص واحد، أو واحد ناقص إكس تساوي زيرو تتعني أن إكس تساوي واحد، و هنا غادي نرفع على بويسونس 3 راسين كوبيك ديال واحد زائد إكس على بويسونس 3 إيكال ناقص راسين كوبيك ديال واحد ناقص إكس على بويسونس 3 إيكيفو هنا إكس تساوي ناقص واحد أو إكس تساوي واحد، أو راسين كوبيك مع لا بويسونس 3 مشى غتبقى لينا واحد زائد إكس، هاد الناقص نقدرو نخرجوه على برا حيت لا بويسونس إي امبير عدد فردي، و راسين كوبيك ديال واحد ناقص إكس على بويسونس 3 هي واحد ناقص إكس، ناقص واحد ندخلو هاد ناقص واحد زائد إكس ناقص واحد زائد إكس إيكيفو أن إكس إيكال ناقص واحد و إكس إيكال أن، و نختزلو إكس مع إكس تبقى لينا واحد تتساوي ناقص واحد. بيان سور هادي سيت اون انسيرسيون فوس، إذا نحيدوها، إذا هادي تتكافئ هادي حيت هادي سيت اون انسيرسيون فوس.
فوز، عبارة خاطئة. دو إذا l'ensemble des solutions S égale ناقص واحد واحد. Bien sûr ناقص واحد il faut vérifier que هاد لي solutions راه كاينين في l'ensemble de définition. ناقص واحد راه كاين وواحد حتى هو كاين، إذا غناخدوهم بجوج. ننتقلو دابا لا quatrième équation. نبداو بلونسومبل دو ديفينيسيون. l'ensemble des définitions ديال l'équation O4. l'équation O4 هي 5x moins 4 racine cubique ديال x ناقص واحد إيكال زيرو. هنا تلاحظوا أن x كاين تحت لا racine cubique، إذن x appartient l'ensemble de définition équivaut à x est positif. إذن l'ensemble de définition ديال هاد l'équation هي r plus، ولا نكتبوها على شكل intervalle، هي l'intervalle 0 plus l'infini. D'abord pour la résolution de l'équation, on a la racine cubique de x, on a x. On a x, regardez bien, x voit racine cubique, bien sûr si x est positif, voit racine cubique de x à la puissance 3. Moins 4 racine cubique de x, moins 1 égale 0. Et donc, il a posé un t voit racine cubique de x, alors l'équation devient 5 t à la puissance 3 moins 4t moins 1 égale 0. Et dans la rédaction, on écrit soit x في l'ensemble de définition, il y a r plus, on pose, changement de variable غادي نحتاجو هو t égale racine cubique ديال x. On بداو la résolution, on a l'équation هي 5x moins 4 racine cubique de x moins 1 égale 0 équivaut à 5 racine cubique de x à la puissance 3 moins 4 racine cubique de x moins 1 égale 0 équivaut 5t à la puissance 3 t هو racine cubique de x moins 4t moins 1 égale 0. دابا كما تلاحظوا ولات عندنا une équation de troisième degré. باش نحلو une équation de troisième degré غالبا تنحاولوا نقلبوا على واحد الحل اللي يكون باين، بحال ناقص جوج ناقص واحد زيرو واحد جوج. هنا كما تلاحظوا عندنا 5 موان 4 موان 1. إلا عوضنا بواحد في بلاصة تي ونوبتينا 5 ناقص 4 ناقص واحد. 5 ناقص 4 ناقص واحد هي بيان سور زيرو. إذن واحد est une solution ديال هاد l'équation. إذن هنا نقدروا نعملو بالتي ناقص واحد، يعني هادي غتساوي تي ناقص واحد fois une fonction polynomiale de deuxième degré. باش نلقاوها يا إما نديرو ديفيزيون أوكليديان، نديرو هادي ديفيزيون أوكليديان ديال هادي على تي ناقص واحد، ولا نحاولو نعملو. أنا هنا غادي نستعمل الطريقة ديال التعميل. غوغاردي بيان عندي 5 تي لا بويسونس 3. شنو خصني ندير هنا باش نقدر نعمل بالتي ناقص واحد هنايا؟ غندير موان 5، حيت الا درت موان 5 غادي نعمل ب 5 تي على بويسونس 3 موان 1، وهادي عارفينها ايدونتيتي روماركابل. تي على بويسونس 3 موان 1 على بويسونس 3 هي 5 تي موان 1 fois t carré plus t plus 1 à la puissance 3 moins b à la puissance 3 égale a moins b fois a carré plus ab plus b carré. إذن هنا درت موان 5 موان 4t، هنا درت موان 5، إذا خصني نزيد 5. 5 ناقص هاد الواحد اللي كاين هنا هو 4. 5 ناقص واحد هي 4 إيكال 0. وهنا بيان سور تلاحظوا حتى هنا نقدروا نعملو بتي ناقص واحد إيكيفو. دونك هنا لاحظوا ناقص 5 زائد 4 هي ناقص واحد، بحال اللي ما درت والو. هنا غادي نعمل ب 5 تي على بويسونس 3 ناقص واحد
كما قلنا هي تي ناقص واحد طريقة عامة، تي ناقص واحد فوا تي كاري زائد تي زائد واحد. هنا غادي نعمل بموان كاتخ باش تبان ليا تي ناقص واحد، موان كاتخ فوا تي ناقص واحد إيكال زيرو إيكيفو. دابا غادي نعمل بتي ناقص واحد، تي ناقص واحد فوا سانك تي كاري زائد سانك تي زائد سانك ناقص كاتخ إيكال زيرو. 5 ناقص 4 هي واحد. إيكيفو غادي نكمل هنا أن تي ناقص واحد تساوي زيرو، أو 5 تي كاري زائد 5 تي زائد واحد تساوي زيرو. إيكيفو أن تي إيكال أن، أو باش نحل هادي غادي نستعمل دلتا. دلتا تساوي 5 أو كاري ناقص 4 فوا 5 فوا أن. دونك بي كاري 5 أو كاري ناقص 4 في واحد في 5 إيكال هادي هي 25، 4 في 5 هي 20 إيكال 5. إذا تي إيكال موان بي، موان بي هي موان 5 زائد غاسين دو 5 غاسين ديال دلتا على جوج أ، جوج في 5 هي 10، أو تي إيكال موان 5 موان غاسين دو 5 سور 10 إيكيفو. دابا غادي نرجعو لإكس، غنعوضو تي بغاسين كوبيك ديال إكس، غاسين كوبيك ديال إكس إيكال أن، أو غاسين كوبيك ديال إكس إيكال غادي نسبق هنا غاسين دو 5، غاسين دو 5 موان 5 سور 10، أو غاسين كوبيك ديال إكس إيكال غادي نخرج لو موان هنا 5 بلس غاسين دو 5 سور 10 إيكيفو. هنا غادي نرفع على بويسونس 3 إيكيفو أن إكس إيكال 1 على بويسونس 3 هي 1. Regardez bien ici, racine de 5, elle est inférieure strictement à 5. Racine de 5, elle est inférieure strictement à 5. لأن رفعنا au carré 5 راه صغار قطعا من 25. إذا racine de 5 moins 5, elle est inférieure strictement à 0. إذا هذا le nombre, il est inférieur strictement à 0. وحتى هذا le nombre, il est inférieur strictement à 0. وطبعا كما تنعرفوا racine cubique ديال x, elle est positive. راسين كوبيك ديال إكس إلي بوزيتيف، إذا ميمكنش يساوي هاد لو نومبر وميمكنش يساوي هاد لو نومبر. إذا هادشي كلو إيكيفو أن إكس إيكال أن. دو بيان سور لو أن راه كاين في لونسومبل دو ديفينيسيون، دو إس إيكال فيها غير إليمون واحد هو لو أن. ننتقلو دابا لو 5. نحددو أولا لونسومبل دو ديفينيسيون. أون x appartient D ديال E5 équivaut أن x زائد 5 بوزيتيف، x زائد 6 بوزيتيف، et x plus 6 est positif, et 2x plus 11 est positif. équivaut أن x كبار من ناقص 5 et x كبار من ناقص 6 et جوج x كبار من ناقص 11، يعني x كبار من ناقص 11 على جوج. l'intervalle qui correspond لهاد l'inégalité هو ناقص 5 بلس لانفيني x كبار من ناقص 5. l'intervalle qui correspond لهاد l'inégalité هو هذا x كبار من ناقص 6. و l'intervalle qui correspond لهاد l'inégalité ناقص 11 على جوج هي ناقص 5.5 كاينه في النص هو هذا. التقاطع ديال هاد ثلاثة المجالات حيت عندنا A، التقاطع ديال هاد ثلاثة المجالات هو المجال هذا 5 بلس لانفيني.
إذا هادشي إيكيفو أن إكس كبار من ناقص 5. دو l'ensemble de définition de l'équation E5 هي l'intervalle moins 5 plus l'infini. ننتقلوا دابا l'étape ديال la résolution. On fixe x في l'ensemble de définition l'intervalle moins 5 plus l'infini. On بداو la résolution. Racine cubique ديال x plus 5 plus racine cubique ديال x plus 6 égale racine cubique ديال 2x plus 11 équivaut. هنا طبعا غادي نفكرو bien sûr نرفعو les deux côtés à la puissance 3. Racine cubique ديال x plus 5 plus racine cubique ديال x plus 6 égale racine cubique ديال 2x plus 11. إذا قلنا غنرفعو les deux côtés à la puissance 3. وهنا خصنا نكونو عارفين l'identité remarquable ديال a plus b à la puissance 3 اللي هي a à la puissance 3 plus 3a carré b plus 3ab carré plus b à la puissance 3. إذا équivaut racine cubique ديال x plus 5 à la puissance 3 plus 3 racine cubique ديال x plus 5 au carré fois racine cubique ديال x plus 6 plus 3 racine cubique ديال x plus 5 fois racine cubique ديال x plus 6 à la puissance 3 plus racine cubique ديال x plus 6 pardon à la puissance 2 à la puissance 3 égale هنا la racine cubique غنمشي مع la puissance 3 تبقى لينا 2x plus 11 équivaut racine cubique غنمشي مع la puissance 3 غتولي عندنا هنا x plus 5 plus وهنا غنديرو بحال اللي درنا قبيله في ليكواسيون 3. هنا غادي نعملو racine cubique ديال x plus 5 fois racine cubique ديال x plus 6. Donc regardez bien. هذه هي 3 racine cubique ديال x plus 5 fois racine cubique ديال x plus 5 fois racine cubique ديال x plus 6. وهذه عاوتاني هي 3 racine cubique ديال x plus 5 fois racine cubique ديال x plus 6 fois racine cubique ديال x plus 6. غادي نعمل 3 fois racine cubique ديال x plus 5 fois 3 fois racine cubique ديال x plus 6 لأنها كاينة حتى هنا ها هي. إذا غادي نعمل بها 3 racine cubique ديال x plus 5 fois racine cubique ديال x plus 6. نقدر ندخلهم تحت لا racine cubique ندير racine cubique واحد 3 racine cubique ديال x plus 5 fois x plus 6 fois هنا غيبقى ليا racine cubique ديال x plus 5 plus وهنا غيبقى ليا racine cubique ديال x plus 6 plus هنا racine cubique غيمشي مع la puissance 3 x plus 6 égale 2x plus 11 équivaut x plus x هي 2x وفي الطرف الآخر عندنا 2x إذا نختزلو 5 plus 6 هي 11 وفي الطرف الآخر عندنا 11 إذا غنختزلو وهاد لو 3 تاهي غنختزلوها حيت هادشي غيكافئ 3 fois racine cubique ديال x plus 5 fois x plus 6 fois racine cubique ديال x plus 5 plus racine cubique ديال x plus 6 égale 0 و 0 هو 3 fois 0 إذا نختزلو 3
équivaut هذه تتساوي 0 أو هذه تتساوي 0 حيت عندنا لو برودوي racine cubique ديال x plus 5 fois x plus 6 égale 0 ou racine cubique ديال x plus 5 plus racine cubique ديال x plus 6 égale 0. هادي غنجيبها للطرف الآخر égale moins racine cubique ديال x plus 6. تلاحظوا لا ريزوليسيون ديال هاد ليكواسيون تتشبه بزاف لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون 3. إيكيفو غادي نكمل هنا غنرفع لا بويسونس 3 لي دو كوتي. هادشي تيكافئ دونك x plus 5 fois x plus 6 égale 0 la puissance 3 اللي هي 0 ou وهنا عاوتاني غنرفع لا بويسونس 3 لي دو كوتي racine cubique ديال x plus 5 à la puissance 3 égale moins racine cubique ديال x plus 6 à la puissance 3. هاد لو موان نقدرو نخرجوه على برا moins racine cubique ديال x plus 6 à la puissance 3 équivaut هنا عاوتاني عندنا برودوي x plus 5 égale 0 ou x plus 6 égale 0 ou هادي هي x plus 5 égale moins x plus 6 moins x plus 6 هي moins x moins 6 équivaut هنا x égale moins 5 ou x égale moins 6 ou ناقص x إلا جبنا لهنا غتولي x زائد x هي جوج x و5 إلا دينا لوطخ كوتي إيكال ناقص 6 ناقص 5 هي ناقص 11. إذن إيكيفو أن x يساوي ناقص 11 على جوج ناقص 11 على جوج. وغنشوفو دابا لي سوليسيون لي كاينين في لونسومبل دو ديفينيسيون. ناقص 6 مكايناش وناقص 11 على جوج هي ناقص 5.5 حتى هي مكايناش هنا. اللي كاين هنا هو ناقص 5. إذن إيكيفو أن x égale moins 5 d'où l'ensemble des solutions فيها عنصر واحد هو ناقص 5. ننتقلو دابا لآخر إكواسيون 6. نبداو بلونسومبل دو ديفينيسيون. لي كونديسيون هنا هما x خصو يكون بوزيتيف و x خصو يكون بوزيتيف. x كاين في لا راسين كاري و x كاين في لا راسين كوبيك. إذن l'ensemble de définition ديال E6 هي R+, هي l'intervalle 0 plus l'infini. Nfixio X في l'ensemble de définition, soit X appartient à R+, اللي هو l'intervalle 0 plus l'infini. On a, قبل ما نبداو la résolution, regardez bien, la racine de X plus racine cubique ديال X égale 12. Racine de x est x à la puissance 1 sur 2. Racine cubique de x est x à la puissance 1 sur 3 égale 12. Regardez bien, 1 sur 2, là, ou 1 sur 3. 1 sur 2, il y a 3 sur 6. ضربنا في 3 الفوق والتحت on obtient 3 sur 6. و 1 sur 3 عاوتاني إلا ضربنا في 2 الفوق والتحت باش تولي عندنا 6 هي 2 على 6. إذا regardez bien و 3 sur 6 هي 3 fois 1 sur 6 و 2 sur 6 هي 2 fois 1 sur 6. إذن x à la puissance 1 sur 2 نردوها هي x à la puissance 1 sur 6 fois 3. 3 fois 1 sur 6 هي 1 sur 2. Donc il y a x à la puissance 1 sur 6 le taux à la puissance 3 plus عاوتاني هنا x à la puissance 1 sur 3 il y a x à la puissance 1 sur 6 le tout au carré.
حيت x à la puissance 1 sur 6 le tout au carré هي x à la puissance 1 sur 6 fois 2 1 sur 6 fois 2 هي 1 sur 3 égale 12. ودابا إلا حطينا t هو x à la puissance 1 sur 6, alors l'équation devient t à la puissance 3 plus t carré égale 12. إذا غادي ندير on pose le changement de variable اللي غادي نستعمل هو t égale x à la puissance 1 sur 6 ولا ندير t égale racine sixième ديال x. نبدا دابا la résolution. On a racine x plus racine cubique ديال x égale 12 équivaut à x à la puissance 1 sur 2 plus x à la puissance 1 sur 3 égale 12 équivaut x à la puissance 1 sur 2 قلنا غنردوها هي x à la puissance 1 sur 6 le tout à la puissance 3 plus وهادي عاوتاني غنردوها هي x à la puissance 1 sur 6 le tout au carré égale 12 équivaut t à la puissance 3 plus t au carré 12 نجيبوها لهنا ناقص 12 égale 0. وهنا دابا ولات عندنا une équation de troisième degré وكما قلت لكم قبيله باش نحلو une équation de troisième degré نحاولو نقلبو على une solution évidente على شي حل اللي باين غالبا تيكون بين هاد الأعداد ناقص جوج ناقص واحد زيرو واحد جوج. هنا جوج est une solution حيت جوج à la puissance 3 plus جوج au carré moins 12 égale 8 زائد 4 ناقص 12 égale 0. إذن جوج est une solution de cette équation. إذا نحاولو نعملو دابا t ناقص جوج ناقص ديك لا سوليسيون اللي لقيناها. هنا إما نديرو لا ديفيزيون أوكليديان ولا نحاولو نعملو. أنا غادي نحاول نعمل t à la puissance 3 شنو خصني ندير حداها باش نقدر نعمل t moins 2 ديال la puissance 3. إذا نفكرو في l'identité remarquable a la puissance 3 moins b à la puissance 3 اللي égal a moins b fois a carré plus ab plus b carré. أنا بغيت t ناقص جوج إذا b ناخدو هو جوج. إذا هنا غندير ناقص جوج على puissance 3 plus t au carré. هنا عاوتاني حدا t au carré شحال خصني باش نقدر نعمل t ناقص جوج خصني جوج au carré حيت a au carré moins b au carré هي a moins b fois a plus b égale 0. دابا إلا حسبت ناقص جوج على puissance 3 ناقص جوج au carré ناقص 8 ناقص 4 هي ناقص 12. إذا بحال اللي مدرت والو équivaut t ناقص جوج fois t au carré زائد t fois جوج هي جوج t زائد جوج au carré هي 4 زائد هنا عاوتاني t ناقص جوج t ناقص جوج fois t زائد جوج إيكال 0. دابا نقدر نعمل بالتي ناقص جوج. نكمل هنا t ناقص جوج فوا t كاري زائد جوج t زائد 4 زائد t زائد جوج إيكال 0 إيكيفو t ناقص جوج فوا t كاري جوج t زائد t هي 3t و 4 زائد جوج هي 6 équivaut هنا t ناقص جوج إيكال 0 و t au carré زائد 3t plus 6 égale 0 équivaut أن t égale جوج أو هاد ليكواسيون غادي نحلوها بطبيعة الحال باستعمال دلتا. دلتا تساوي 3 au carré ناقص 4 في 1 في 6
إيكال 9 ناقص 4 في 6 هي 24. إذا دلتا إلي ستريكتومون نيجاتيف، إذا هاد ليكواسيون راه ما عندها حتى شي حل. إذا إيكيفو تو سامبلومون تي إيكال 2 إيكيفو تي هو غاسين كوبيك ديال 6، حنا بيان سور تنقلبو على إكس، غاسين باردون سيزيام ديال إكس إيكال 2 إيكيفو غادي نرفع لا بويسونس 6، هنا يبقى ليا إكس إيكال 2 على بويسونس 6 إيكيفو أن إكس إيكال 2 على بويسونس 6 هي 64. إذا دو l'ensemble des solutions هي هاد l'ensemble فيها إليمون واحد هو 64. بيان سور 64 راه كاين في l'ensemble de définition. تحياتي ونلتقي في الفيديو القادم.